السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد كريمي. موضوع فيديو اليوم هو التلفاز من نوع LG 32 بوصة LCD بمشكل إضاءة الخلفية موجودة، الصوت موجود ولكن لا توجد صورة. سأريكم. إذن إضاءة الخلفية موجودة، لا أعلم إن كانت ظاهرة يعني في الكاميرا. المهم الإضاءة موجودة، الصوت موجود، ولكن لا توجد داتا أو صورة كما تلاحظون. الآن سنقوم بفتحه ونكتشف. تابعوا. هذا هو شكل التلفاز من الداخل. إذن أول شيء علينا القيام به في مثل هذه الأعطال هو التوجه مباشرة إلى التيكون، لأن التيكون هو المسؤول عن الصورة وله علاقة يعني مباشرة مع الشاشة، فهو متصل مع الشاشة بواسطة هذا الفليت كابل كما تلاحظون. إذن سوف نقوم بفحص الجهود على التيكون، فتابعوا. إذن هذا هو التيكون. سأوصل الكهرباء الآن. لاحظوا هنا لمبة زرقاء يعني اشتعلت، هذا يدل على أن التيكون يعني به تغذية. لاحظوا إضاءة الخلفية هي الآن شغالة. إذن نأخذ المالتيمتر. سأضع سالب المالتيمتر هنا في هذه القطعة الحديدية. الموجب سأفحص هذه النقاط هنا، سأريها لكم. مثلا لدينا هنا VGH، لنرى إن كانت موجودة VGH. إذن لا يوجد شيء، مع العلم أن التيكون يعني به تغذية. أعتذر. لاحظوا 12 فولت ها هي داخلة إلى التيكون. سوف نفحص في هذه النقاط كما قلت لكم. هنا موجود VGH، لنرى لا يوجد. لاحظوا هنا أيضا في هذه النقطة مكتوب VDD، ها هي هذه. لاحظوا حتى هي لا يوجد شيء. إذن في هذه الملفات هنا مثلا هذا لا يوجد شيء. هنا موجودة 12 فولت. هنا موجودة 1.8. إذن هذه الجهود لا توجد. هذه الجهود هي المسؤولة عن يعني تشغيل الشاشة، أو المسؤولة عن إشعال بكسلات الشاشة وتغذية ما يسمى بالكوف في الشاشة. إذن موجود هنا خلل، سوف نحاول يعني معرفته. هي لا توجد جهود هنا الVDD والVGH. الآن سأفصل الكهرباء، أطفئ التلفاز. سأحول المالتيمتر إلى وحدة قياس الدايود والجرس، ونقوم بقياس هذه النقطة هنا مثلا VGH مع الجرس هكذا. لاحظوا هنا في الVDD يوجد شورت، يوجد قصر. هنا موجود قصر، لاحظوا. رأيتم؟ ولهذا يعني بقي الجهود منحبسة. إذن موجود هنا قصر كما تلاحظون. الآن ما سوف نقوم به هو محاولة يعني معرفة المكون أو القطعة الإلكترونية المسببة لهذا القصر. هذا الVDD أصدقائي فهي كما قلت خاصة يعني بتغذية الشاشة، فهي تدخل للشاشة. فمثلا هنا هذه المكثفة، لاحظوا موجود هنا قصر، وهذه متصلة مع الVDD هذا.
فهي تدخل إلى الشاشة مباشرة. إذا ما أقوم به الآن هو إزالة هذا الكابل والفحص مجددا. الآن لقد اختفى القصر. إذا القصر أو سبب القصر ليس من التيكون بل شيء آخر، وبالتحديد سوف يكون في المسطرة الخاصة بالشاشة. لاحظوا عندما رجعت الفليت كابل، لاحظوا القصر موجود. عندما أزيل يختفي القصر. الآن سأوصل الكهرباء وأرى الجهود. إذا هذا الVDD لاحظوا موجودة 15 فولت، ها هي. وفي الVGH موجودة 26 فولت. إذا التيكون يعني شغال بشكل جيد. المشكل من المسطرة أو من بوردة الPCB المتصلة مع الشاشة، فحتى هي يعني تكون بها مكونات إلكترونية كمكثفات ومقاومات إلى آخره. سوف أقوم الآن بفتح التلفزيون بالكامل لكي أصل إلى تلك المسطرة وأتفقدها. أقوم ببعض الفحوصات عليها فتابعوا. الآن كما تلاحظون هذه هي بوردة الشاشة، بوردة الPCB على شكل مسطرة. كما تلاحظون فهي يعني يكونون بها يعني مكونات إلكترونية، مكثفات، وأيضا فهي ملتصقة مع الكوف IC الكوف أو هذا الفليكسيبل كابل الذي يحتوي على IC الكوف. كما تلاحظون هذه هي المسطرة. وأول شيء ترى انتباهي هو وجود يعني صدأ هنا، يعني أثر للرطوبة. هنا صدأ متراكم، لاحظوا على هذه المكثفة أيضا. وهذا الخط هو الذي يعني به القصر، به الشورت، فهو خط الVDD. إذا نأخذ المالتيمتر كما تلاحظون. لاحظوا يعني هذا هو الأرضي يعني للشاشة، هذا وهذا هو الخط الVDD به قصر، رأيتم. إذا احتمال وارد أن يكون هذا الصدأ هو العامل القصر، ربما. إذا أول شيء الآن عليه فعله هو يعني تنظيف هذا الصدأ هنا. سأحاول يعني تنظيفه ونرى. إذا بعد التنظيف سنجرب مجددا. كما تلاحظون لازال القصر موجود. إذا لنرى هذا الفليت كابل هذا. نقوم بالقياس يعني بدون كابل، ما زال القصر موجود. إذا أصدقائي سبب هذا القصر قد يكون يعني أحد هذه المكثفات، مثلا هذا أو هذه المكثفات الأخرى. يعني هذه المكثفات قد نجد القصر يعني كما تلاحظون موجود هنا قصر، موجود قصر، لاحظوا. يعني قد نجد القصر يعني في مجموعة من المكثفات. يوجد هنا، لا
إذن القصر منحصر هنا. كادت أن تسقط يعني الشاشة. إذا أصدقائي القصر يعني منحصر في هذه المنطقة هنا، في هذه المكتفة هذه، وفي هذه المكتفة أيضا المتصلة مع هذا الآي سي هنا. إذا احتمال أن تكون أحد هذه المكتفتين هذا هو سبب القصر، أو هذا الآي سي. ما سوف نقوم به الآن هو إزالة يعني مكتفات تلو الأخرى. مثلا سأبدأ بهذه، سأقوم برفعها أو إزالتها من مكانها، وأرى ربما تكون هي سبب القصر. إذا بعد إزالة المكتفة سوف نقوم بالقياس أو الفحص مجددا. إذا كما تلاحظون لقد اختفى القصر، لم يعد موجود. لاحظوا. وهذا المكتفة لاحظوا. هي سبب القصر. إذا أصدقائي الآن ما سوف أقوم به هو يعني سوف يعني أشغل التلفاز، يعني سوف أجرب يعني بدون مكتفة. فهذا عن تجربة أصدقائي، لا يقع ضرر، ولكن عند يعني من بعد التجريب وجب علينا استبدال المكتفة وتشغيل التلفزيون يعني بمكتفة. لا نشغل التلفزيون يعني لفترة طويلة بدون مكتفة. إذا سأركب الفليت كابل ونجرب على المباشر. إذا لقد ركبت الفليت كابل. الآن سأوصل الكهرباء. بسم الله. نلاحظ في الشاشة لقد ظهرت لي يعني خطوط في الشاشة. لاحظوا ظهر لي خط أحمر، لا أعلم إن كان ظاهر يعني. نرى من هذه الزاوية هنا، لا أعلم. المهم أنه يظهر يعني خط رقيق، هما خطان بالأحمر. إذن صادفنا مشكل آخر على ما أعتقد. إذن نأخذ المالتيمتر، سوف نقوم بفحص الجهد. نقوم بفحص الجهد هنا. لاحظوا الآن 15 يعني موجودة. سأحاول تحريك هذا. الكوف يعني موجود به يعني حرارة ضعيفة يعني عادية. سأطفئ التلفاز الآن. هذا الفليت كابل أصدقائي يعني
لم يعجبني صراحة، سأستبدله. لاحظوا أسنانه كيف يعني عاملة، رأيتم. سأستبدله بواحد آخر. لاحظوا من هذه الزاوية أيضا، من هذه الجهة، ربما حتى هو يعني يكون يعني لاحظوا هذا الاثنان من هذا الفليت كابل أصدقائي وجب استبداله. إذا سأستبدل الفليت كابل، وسوف أستبدل أيضا المكتفة، ونجرب يعني بشكل نهائي، ونرى النتيجة النهائية إن شاء الله يكون خير. إذا سأستبدل المكتفة والفليت كابل، تابعوا. إذا سأستبدله بهذا، بالرغم أنه يعني طويل يعني عن هذا، ولكن سوف يشتغل، لأن الأسنان فهما يعني نفس الأسنان أو نفس المسارات هادو. إذا لنركبه، بسم الله. نركبه في التيكون. إذا سأجرب، لا داعي لتركيب المكتفة الآن. نأخذ الكهرباء، نجرب، بسم الله. الآن الآن أعطتنا ضغطة، لاحظوا. ولكن موجود يعني النصف يعني يظهر جيد، والنصف الآخر يظهر به يعني تشويش. سأحاول يعني لمس هذا الفليت كابل، أو أعتقد بأن المسألة مسألة تنظيف، أو وجب أن نركب هذا المكتفة. إذن سوف أنظف أصدقائي، سوف أنظف هذا السوكت الخاص بهذا الفليت كابل، سوف أنظفه جيدا وأركب المكتفة، ونرى النتيجة النهائية. الآن هذه خطوة حسنة. الآن الشاشة بها ضغطة، نحن في الطريق الصحيح الآن. إذن تابعوا معي. الآن بدأ التنظيف جيدا هذا السوكت يعني من الداخل ومن الخارج، وأيضا استبدال هذه المكتفة السيراميكية. كما تلاحظون النتيجة الآن يعني حسنة جيدة. إذن سأقوم بتجميع التلفاز الآن، ونرى النتيجة النهائية. تابعوا. إذن هذه النتيجة النهائية. كما تلاحظون الآن الصورة تظهر يعني بشكل عادي جيدة. وكما شاهدتم يعني سبب المشكل كان من المكتفة السيراميكية، هذه عاملة قصر. وأيضا اتضح لنا بأن هذا الفليت كابل حتى هو يعني به مشكل. إذن بعد استبدالهم النتيجة كما تلاحظون. الآن نأتي لنهاية الفيديو. أتمنى هذا الفيديو أن يفيدكم ويعجبكم، وإلى الفيديو المقبل. مع السلامة.